بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. الله الله الله. فتعالى ما شاء الله. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو. لا إله إلا الله. وحدوا. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ما شاء الله. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. الله سبحانك يا رب. ما شاء الله. إنه لا يفلح الكافرون. الله الله. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ما شاء الله يا أستاذي. ما شاء الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. الله أحسنتم ما شاء الله. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان يوم يسمعون الصيحة بالحق. الله حق ما شاء الله. ذلك يوم الخروج. الله ما شاء الله. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. الله الله ما شاء الله جميل جدا. ذلك حشر علينا يسير. أيوه ما شاء الله. ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن. الله ما شاء الله. زدنا إن شاء الله. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. الرحمن الرحمن ما شاء الله. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. أيوه ما شاء الله. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. الله ما شاء الله. قراءتك حزين ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تحصروا الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام ما شاء الله أحسنت والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم ما شاء الله بارك الله